الحمد لله يوم عرفه وما ادراك ما يوم عرفه ما طلعت الشمس على افضل منه تجاب فيه الدعوات وتقال العثرات وتغفر الزلات انزل الله فيه اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا وقوفه ركن الحج الاعظم الحج عرفه ما من يوم اكثر من ان يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفه وانه ليذن سبحانه ثم يباهي بهم الملائكه فيقول ما اراد هؤلاء العتق والمغفره فيه للحجاج وغيرهم وصيامه لغير الحاج يكفر السنه التي قبله والسنه التي بعده وينوي من الليل يكثر من الدعاء بالمغفره والاكثار من التهليل خير الدعاء دعاء يوم عرفه وخير ما قلت انا والنبيون من قبلي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ما اكثر من العتق في ذلك اليوم نسال الله ان يجعلنا منهم